لك فصيح لان 50 الفصاحه لابد انها ما تخلو من المجالس، فسمعنا قصيده فصيح من بعد اذنك وراجع لك عبد الله. والله يا ابو ملهي طلبت على عيني والراس اني والله اخواني شعار موجودين واكبر مني، والله اني استحيت منك. الله يرفع قدرك وكلنا مكملين البعض. اماني برادك هذه للدكتور عبد الرحمن العشماوي. نعم. وهي قصيده فصيحه يقول فيها، يقول: حنين بقلبي وشوق دفين، وقد يقتل الراحلين الحنين، ألا يا بعيدا ويسكن قلبي ومن أجله لوعتي والفتون، ومن أجله غردت ذكرياتي، ومن أجله هد قلبي الأنين، رحلت وبي لهفة للتلاقي يقصر عن وصفها ما أقول. يا سلام، لله درك، لله درك. ترى صوته ابداعي، نرجع للاصوات الانشاديه. بصرك تبي اصوات تختمر دامك سمحت.